السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواني متابعيني من كل الدول العربية. طبعا ده السلام بطريقة محمود الحلواني، اخوي وصاحبي الفنان الكبير محمود الحلواني. طبعا اليوم عندنا طريقة عمل التخشيب بالمعجون والرمل. مثل ما تشوفون قدامكم رمل، وهذا المعجون اللاندوي اللي اخواننا الجزائريين يسمونه لاندوي. تحياتي لاهل الجزائر وتونس والمغرب واهل السودان عشان ما يزعلوش، والسعودية وليبيا وكل الدول العربية عشان ما يزعلوش. دي ال اه حاليا بنضيف الرمل في البستلة دي. طبعا طريقة كلام محمود الحلواني. نضيف المعجونة، خلي بالك كفين او 3 حسب الكمية اللي انت عاوزها. حبيب محمود الحلواني، لو انا لو ما احبكش انا لو ما بحبك ما قلت صوتك يا غالي. حاليا بنخبط الرمل مع المعجون. بنلفهم. طبعا وظيفة الرمل هي بتديلك بتصلب المعجونة عشان ما تتفطرش، عشان ما تتخس او بتبوض. بتبوض. اخواننا المصريين بيقولوا بتبوض. اخوكم انا عراقي بتكلم زيكم. بنطلس المعجونة دي بالسكينة او الشفرة. اخواننا العراقيين ما بيزعلوش. حاليا بنطلس المعجونة دي. بنعدل عليها في السكينة كده على طول. هو الصح ده محمود الحلواني ولا ايه؟ نستخدم طبعا اي شيء بنجيب اي جلد حاجة بس يكون قوي او مثل بلاستيك، البلاستيك نقصها وتكون مثلثات قوية، على شكل ونقطعها على شكل مثلثات مثل مثلثات المشط. هذا شكله. زي كده. نقطعها او حتى في مشط الشعر بتزبط يعني. كده بنسحبها زي الخشب كده على طول. لو حصلت معك زيادة ما تقلقش، انت هتجيب ملق الفلاور وتشيل الزيادة دي. يعني الشفرة مال فابيونا بالعراقي. هوريك كده هاي هتشوفوا كده. الزيادات هاي كده بالشفرة البلاستيك. بالراحة يا جميل بالراحة. كده بتسحبها، بتشيل الزيادة. ايوه كده.
حاليا اكتمل عندنا الديكور. بنعلم المكان اللي مش مسحوب، بنضيف له شوية حركات عشان يزبط ويطلع نفس عروق الخشب. ايوه. طبعا المرحلة دي بنلقط او نشيل الزيادة اللي في المعقولة دي بالشفرة او بالسكين. هي ما زبطش معي اليوم، يعني كنت مستعجل عليها عشان انزلكم اياها، بس اهم شي وصلت لكم الفكرة يعني بالشي الزيادة. طبعا انا ما عندي جليز حاليا، استخدمت البلاستيك المط او البنتلايت جاهز، يعني بنتلايت جاهز. استخدمت البنتلايت الجاهز اللون البني. اللون البني استخدمته، وبالفرشة حاليا دا اصبغ بيها. بندهن على طول. يا ابن عم يا محمود الحلواني، هو هيضرب الفيديو ولا لا؟ حاليا اكتمل عندنا اللون. نستخدم العجينة الذهبية او الميتاليك، بنخفها بالمية شوية وبالسفنجة. ايوه كده بالسفنجة بنمسح عليها. ده ذهبي مائي، هذا الذهب المائي، يعني ذهبي مائي يا جماعتنا يا ربعنا، ذهبي مائي. بنمسح بالراحة كده، مسحة خفيفة. ايوه بنمسح كده. هي العروق بانت. ايوه كده بنمسح مسحة خفيفة بالذهبي. لو عاوز تشتغلها في الجليز بتكون شكلها جميل جدا، لكن انا ما عنديش جليز اليوم وعملتها على السريع يعني. بنمسح الراحة. ان شاء الله عجبكم الفيديو. لو عجبكم الفيديو اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يصلكم كل جديد. تحياتي لكم، اخوكم محمد دليم من العراق. حبايبي في الوطن العربي، الجزائر ومصر والسعودية وتونس والمغرب
كل الدول، ليبيا، السودان، كل الدول العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.